السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سألقي عليكم اليوم قصيدتي بعنوان المحبة عنواني. المحبة عنواني يا من تظلمني وتجهلني، والكرم والجود مسكني. من أحبني أهلا وسهلا ومرحبا، أحببته بكل جد ووفاء وتفاني. الود بيننا لا ينقطع، ومن كرهني وغار مني لم يعد وجوده يهمني، ولم تعد بصمته في قاموسي، فلا يهز شعرة من رأسي. المحبة عنواني يا من تجهلني وتظلمني. لست التي أكره من يكرهني، فأنا امرأة منبع المحبة والتسامح، أتقن عطرهما بكل معاني. أسوار بيتي من حجر وليس من زجاج، يا من يريد أن يذلني. المحبة عنواني يا من تجهلني وتظلمني. أحب بدون نفاق ولا رقص ولا أغاني. من أرادني في عالمه قبلته بصدر رحب بدون رفض ولا تعالي. المحبة عنواني يا من تجهلني وتظلمني. فالمحبة رزق لا يفنى عبر الزمان، أساسهما شجرة صامقة لا تنحني. المحبة عنواني يا من تجهلني وتظلمني.